بدنا نشوفهم مع بعض. وعدتك يا حيل انا اكسر وعدي يا حيل اعبر دربك مثل الطيف. اسمعوه حبايبي، مين مش عامل like على اخر post؟ يعني post جديد نزل، اكتبوا لي، اكتبوا لي تعليق حلو، اقرا تعليقاتكم. اسمعوا، بدي منهم شغله، اكتبوا لي، شوفوا راح اقرا نصائحكم على اخر post، بس بصراحه نكون واضحين مع بعض، لا تكتبوا اسماء حدا عشان اقرا كل الاسماء، إيه عشان اقرا كل الرسائل التعليقات. اكتبوا لي نصائح منكم لإلي اذا بتحبوني، الناس يعني بتحبني، نصيحه على اخر post عشان بدي اقراهم. واعملوا like لا تنسوا. اسمع، طفيت؟ طفى طفى، مين رن عليك؟ رد زي فاصل. ثائر شو بده؟ بقول لي حاجة تبيض طناجر. احكي له احنا، احكي له احنا كفو، احكي له احنا كفو. يلا مع بعض. تمام. في النهاية إذا أعجبكم الفيديو ضعوا like واشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس.